السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. نهار جديد، جيت للسوق ديال الماطر كيف كتشوفوا، عند واحد الدري كنعرفو، غنحاول نمشي عنده دابا وغنسولو على الانواع ديال الماطر والاثمنه ديالهم. خليكم معايا. السلام عليكم خويا. خويا، كي داير؟ شي مزيان؟ الله يحفظك، الله يبارك فيك. السمية؟ اشرف. مشرفين خويا اشرف، الله ينورك. المهم خويا اشرف، جينا بغينا نعرفوا الاثمنه ديال هاد الماطر كلهم اللي عندك، والميزات والعيوب ديال الماطر، وغتقول لي كل واحد الثمن ديالو. مرحبا. نبداو خويا مرحبا. اشرف، الله يحفظك، نبداو بهاد Spring. هذه بيكان Spring 2023 هذه. 2023. 2023. الثمن ديالها؟ الثمن كتبقى بالثمن الاخر لل client. نبينوها لهم؟ مليون و40 الف. مليون و40 الف ريال هادي، ياك؟ بغيناك خويا اشرف تقول لنا الميزات والعيوب ديالها. بالنسبة للعيوب، ان شاء الله كاع السلعة كاملة ما فيهاش العيوب. ياك؟ آه. اي حاجة زوينة اي هنا. حاجة زوينه. لاعبين بين ثلاثة ديال les marques هنايا وثلاثة ديال الشركات. لاعبين ما بين بيكان، صانيا، ولاعبين ما بين دوكر. هادو كاملين ماركات زوينين هادو. لا، ماشي على التصاور اصاحبي. مع التليفون. هادشي اللي كاين. اخويا نسول، اجي قرب معايا، اجي معايا. هاد السيماتشي؟ ماشي مليحه، MT 05 هادي. هادي ال MT 05 2023، هادي 2023. شحال هادي؟ هادي كتبقى 18000 درهم، 18000 درهم. و les prix اللي كنقول لك انايا ديما ناقصين على السوق بواحد 200 300 درهم، plus service après-vente من بعد. الميزات والعيوب ديالها هادي؟ هادي؟ يلا. بالنسبه للسيماتي، ماشي غادي نقولوا عيوب، وانما خاص بنادم يتهلا في الموتور. ياك؟ يتهلا في الموتور، هادشي اللي كاين. اوكي، ندوزو لهاد. دوكر C 50. C50. غنية على التعريف. كلشي كيعرفها. اه، كلشي كيعرفها كذا. بالنسبة les modèles، كاين الموديل الاخراني دابا حاليا هو اللي فيه الفرانات عاديين، ودابا هذا داروا ليه ال disque، هذا الموديل هذا. هذا؟ هذا الموديل داروا ليه ال disque اللور، حتى هو مزيان. هذا مزيان. الثمن ديالو شحال؟ مزيان. هذا الثمن باش كيبقى الثمن الاخر اللي غادي نقول لك نقص على السوق بواحد 100 دينار، 100 درهم. هي 9500 درهم، 9500. 9500. والعاديه كتبقى 9100 درهم. 9100. 100. واللي جا عندكم؟ 9500، 9100. خويا أشرف. اللي جا عندنا على حساب كنكبروا بالناس وبال client. بحال قلتي service après-vente، يجي مرحبا به. وبالنسبة لل dossier، ال dossier ما كناخذوا ما عنده حتى شي حاجه. ال dossier ديال جديد كياخذوا كامل مكمول، واي حاجة خصها تكون نقضيوها ليه. تنقصوا لي اخويا اشرف شي مرحبا. حاجة. مرحبا. الله يحفظك. مرحبا. شكرا. مرحبا، هاني. المهم اجي معايا 33. كان 33 معروفه، غنية على التعريف، غنية على التعريف. كاينه 33، كاينه العاديه، وكاينه حاليا دابا هذه. هذه هي ال nouveau. بجوج مزيانين. الثمن 33 ديالها؟ داوي على راسها. الثمن ديالها؟ الثمن ديالها هذه كتبقى ب 11500، مليون و30 الف، وهذه كتبقى بالثمن الاخر هو نديروا لها مليون و26. مليون 26. مليون و26. بيناتهم 200 درهم. بيناتهم 200 درهم. واش علاش هذيك 200 درهم تزادت في هذه؟ غير دابا les frais ديال l'importation ديال الشركه. وهذه مزيود عليها دابا واحد شويه، فهمتي ولا لا؟ فحال دابا فاش كتمشي لل pare-brise كتلقى ديري لها هذوك les supports ديال ال fixation ديال ال pare-brise. هذوك اكسسوارات. اه. صافي، هادشي باش تزيد عليها. هادشي اللي اما هي كاين. بحال. بحال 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 بحال. كاين اختلاف في ال compteur، اختلاف في الجوانط، اختلاف في الشاكمه، هادشي اللي كاين. شكرا. هذه قرب. الصانية. الصانيه. هذه الصانيه. الصانيه غنمشيو، كاينين ثلاثة ديال les modèles هنايا، كاين ال R 50، ال R 1000، وكاين ال X 1000. ال R 50 حتى هي من السلعة القديمة ديال الصانيه. من وراها كانت ال R 1000، من وراها ال X 1000. هادشي اللي ماشي كاين اختلاف بيناتهم في امتى خرجوا في دقه. فهمتيني ولا لا؟ ولكن مزيانين. الصانيه حتى هي داوي على راسها. الثمن ديالها؟ الثمن ماشي مشكل. شحال؟ ال R 50 نحسبوها ب 10 و500، مليون و10000. مليون 10000. وهاد؟ وال R 1000. ال R 1000 هادي. ال R 1000 نحسبوها حتى هي، نديروا لها مليون و30000. مليون 30000. 30000. وال X 1000، ال X 1000 هي هذيك، ال X 1000 كتبقى بمليون و34. 34. 34. زايدة 200 درهم على خير الناس. إن شاء الله. شكرا بزاف خويا مرحبا. اشرف. الله يودي. الصراحة هادشي اللي كاين. مرحبا. هادشي اللي كاين. هادو هما les modèles، هادو هما les marques اللي كنتيقوا فيهم. ياك، اللي كتقدر تجيبهم انت وعارفهم غيصلاحوا لولاد الشعب. وتعطي ال client وما تحاشم معاه ما والو. ما بيع ليه في محل، ما بيعش ليه في الزنقه. متفق فهمتي؟ معاك. اليوم ولا غدا غادي يجي. يرجع عندك. و l'objectif ديالنا حنايا شنو هو؟ فاش دابا client كيجي عندك كيتقدم من عندك، غادي يمشي غادي يريح مع الدراري صحابو، راه قضيت مع داك السيد، راه عنده سلعه مزيانه. عنده. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. متفق معاك خويا اشرف. مرحبا، شي مرحبا. message بغيت تقولوا؟ مرحبا باي واحد جا من طرفكم، مرحبا. شكراً. الله يكبر بكم. شكرا، الله ينورك خويا اشرف. بالنسبة للناس اللي كيسولوني على ال triporteur، بالطلب ديالكم، حيت خليتوا لي بزاف ديال التعاليق كتسولوا على الاثمنه ديال ال triporteur، انا دابا جيت غنقول لكم الاثمنه. بالنسبة لهاد ال triporteur دوكر داير 2,020,000 ريال بال dossier، OK. وهذا الصغير، triporteur الصغير، داير 2 المليون فقط بال dossier حتى هو. هذا وهذا اللي معاه، هادو كاملين، هادو صغار، وهذا الكبير 2,020,000 ريال. صوروا لهم، بينوا لهم اخويا السيمو. المهم غتكون هذه هي النهاية ديال هذا الفيديو هذا. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم بزاف وكان في حسن الظن ديالكم. تهلاو.